السلام عليكم. السلام عليكم. اليوم جينا باش نديرو لايف جديد تاع سمانة. نديرو بريزونطاسيون خفيفة هكا تاع ما نبيعش اخي، انا اصلا ما نبيعش. خويا محمد انا ما نبيعش، الله يعلم. شوف في الجروب قاعد تلقى الناس اللي تبيع. السلام عليكم خويا عادل. زيدو تجو شويه خاوتنا باش نبداو نهضروا على بريزونطاسيون تاع اليوم. بريزونطاسيون تاع نرتيا. السلام ورحمة الله خويا حسين، الحمد لله لاباس. كاش مشكل خويا محمد. شوف في الجروب بدات تلقى الناس اللي تحب تبدل الماتريال، تحب تجيب جديد وتبيع القديم. كاين ناس يبيعوا برك، كاين ناس يجيبوا يبيعوا ما على بالهمش كاع واش هي لافاب، ما على بالهمش كاع واش هي، ما عندهم حتى علاقه، ما عندهمش كاع علاقه بلافاب. يجيب ماتريال يبيع. تسقسيه يقولك فيها 200 واط، 200 واط خويا، 200. تقول له بصح هذه خير ولا لا دراك تروا؟ يقول لك لا، لا دراك تروا فيها. يجيب لك باغ اكزومبل اون جو سي با موا اون مارك هكا اللي ماشي ميم با مارك، شي واحد الماركه هكذا، هذيك اللي فيها الضواوي هكذا، فيها ليلات. والله ما عرفت واش الماركه. يجي على باليش، ما عرفتش الماركه تاعها يا خويا، والله ما عرفت، ما نكذبش عليك. اشاك فوا نلقاهم باينه بلي يكونوا شراو عندك شبيرو طابه، ولا كاش واحد دخل كونتينر، ولا كاش عفسه كيما هكذا. هيا تلقاه تباعت منها بزاف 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 بزاف. وبعد يقولك 220 واط ولا 230 واط. كي تقول له انت لا دراك يقولك لا دراك 177. اخطيك هذيك 177 و 200 220 كيما الطابلو تاع الطوموبيل. تلقى فيه 250، تلقى فيه 300، تلقى فيه بون تاع 300 يلحقوها، خلينا منهم هذوك الطوموبيل تاع 300. بصح تلقى 250، تلقى 220. شكون اللي يسوق 220 ولا 250 سيرتو الا الطريق ما تسمحلكش؟ المهم لو كان الطريق تسمح لك تمشي 250، زوج متر كل 2 مترات تلقى رادار. ما درنا والو. اخويا عندك اون فاب مليحه، حطها دير لها انونس، دير لها انونس بيعها. المهم اليوم جبت انرتيا. هي ما جبتش واحد، جبت زوج، جبت دوز ارتيا. وشنو؟ على حساب على حساب على حساب لا دوموند تاعكم نتوما نديرو بريزونطاسيون تاع واحد، وغدوه باذن الله نديرو لا بريزونطاسيون تاع الدوزيام. تسمى ليكسكلوزيفيتي على حساب الراي تاع الناس اليوم اللي لا، على حساب واش حبوا الناس اللي معانا اليوم. الوغ لو بروميير ارتيا اللي جبتو راهو كاين منه ديجا. هادو سي دي ارتيا سينجل كويل، سي دي ارتيا اللي فيهم ان سول كويل، ديستيني كيما يقول لك بوكو بلوس سافور كو كلاود. لي سينجل كويل تلقاهم جينيرالمون يكونوا صغار، اون دور دي هاي اند.
les, les atomiseurs high end RTA. Les atomiseurs اللي يكونوا كيما الجير par exemple كيما الواسب نانو كيما الدروغا. C'est des atomiseurs كيما الاميت par exemple. انا شخصيا الاميت je n'aime pas trop. Alors هاد les atomiseurs يكونوا destinés beaucoup plus saveur. Alors تلقاه par exemple تلقاه un atomiseur يكون صغير. تلقاه par exemple لا hauteur تاعو ماشي كيما par exemple ماشي كيما par exemple ان فاتاليتي ولا تلقى كيما ان بلوتو ولا déjà le Blotto ils vont prochainement ils lancer ou le ils vont lancer le Blotto single bientôt. Donc هادو ils sont destinés beaucoup plus saveur que حاجة واحدة أخرى. Le premier RTA باش ما نطولش عليكم. Le premier RTA c'est le Advken Mad Hatter RTA. هذا c'est le premier RTA. هذا الحاجة اللي عجبني فيه سي البيركس تاعو جاي بيركس غريب. مانيش موالف نشوف بيركس بهاد الطريقة جاي. صار لي بيركس اللي نشوفهم جايين سترايت يعني ديريكت ولا بابل يعني يكون من الفوق ومن التحت مزير ومن في النص يجي بابل. هذا جاي من الفوق مزير ومن التحت جاي بابل. والحاجة الدوزيام اللي عجبتني فيه سي كو الاير فلو تاعو باغ اكزومبل فيه واحد العفسة في الاير فلو تاعو. ما باش ما نحرقوش السسبانس. هذا لو بروميير RTA. لو دوزيام RTA سي لو سايبر. بتاتخ ليماج راهي تبان معكوسة على جال الفيسبوك ولا اسونسيال سي لو سايبر. هذا دو شي ادفكن اللي دارت لو مونطا اللي خدمت لو مونطا. وهذا لو سايبر دو شي غازمود. غازمود نورمالمون عندها كونو واسمو يا ربي تري كونو لو RDA تاعها. يا ربي استغفر الله واسمو لو l'Apocalypse. Normalement c'est ça. Normalement مانيش غلط. l'Apocalypse. le RDA Apocalypse de هذا غازمود. la maison تاعو. هذا la maison la maison تاعو ادفك. دونك على حساب الناس واش حبيت نديرو لو ديبالاج ونشوفوا كل واحد فيه هاد لي دو اتوميزور فيه عفسه. انا عجبوني باسكو فيهم حاجه ماشي ستاندار. حاجه اللي ماشي كيما تشوفها في كاع لي اتوميزور. دونك هذا لو سايبر فيه واحد العفسه شابه عجبتني انايا. فيه حاجه. وهذا لو ادفكن تاني فيه حاجه خاصه به. دونك على حساب واش يحبوا خاوتي نديرو الانبوكسينغ ونديرو ان بتي مونتاج و كوك جونيور سيبر. alors le cyber عندنا un vote pour un cyber. دوكا كلش في الكومنتير. حطوا الكومنتير تاعكم. حطوا لو كومنتير واش من واحد نديرو له الاخر. نزيد نديرو واحد دقيقه ولا 2 دقائق لو طون اللي تكتبوا لي في الكومنتير واش من واحد اللي حبيتو نديرو المونتاج تاعو لوفرتور. فوغي فليفرز سايبر اوكي داكور. تما هذا يروح الغدوه. تما هو مديبالي. Le Nixon Cook Junior. C'est pas le. Je croyais que c'était l'Apocalypse. Si tu le dis, moi je me. Mais أصلا ماوش في راسي.
Ahmed, Cyber. Wassim, Cyber. On a 4 votes. Rana 27 ولا 26 واحد خالتي دونك كومونتيو. كومونتيو وقولوا لي واش من واحد اللي نديرو له. انا ديجا 4 فوت ولا 5 فوت على لو سايبر. دونك واش من واحد اللي نديرو له لوفرتور. مواليمو سايبر. اوكي. نزيدو 1 minute. سايبر حاج عبد الرحمن سايبر زبير سايبر. اوكي داكور سايبر. دونك فا بور لو سايبر. الوغ نخلو هذا الغدوه ان شاء الله. Ouais, à ce qui paraît, l'unanimité, ouais, à ce qui paraît. L'unanimité des gens qui ont voté. كاين بزاف ناس يتفرجوا باش تفوتي دونك حنا لي زالجيريان عندنا هاد العقليه تفرجوا بزاف ما نفوتيوش. Enfin, ça sert à rien. Bon, donc, ça sert à quelque chose. On va sur le cyber. Bon, donc, نقلب la caméra باش هكذا نشوفوا لا بوات تاع لو سايبر، نشوفوا لو سايبر ونشوفوا الخاصيه اللي فيه. شخصيا عجبتني. bon نقلب لا كاميرا 1 سكوند. هادي هوب هكذا. هكذا راه يتبان هكذا. bon oh non non non, je sais pas, je suis pas perché sur le Advken خويا Couche Junior. Je suis je donne كيما يقول لك une chance aux gens qui se sont pas décidés encore. donc ما ديسيداوش روحهم قال لك بوتيتر هادي بوتيتر هادي يشوفوا الناس واش يحبوا تو سا بوتيتر ما عندهمش اوكين ايدي بوتيتر هذا راهو يدور ديجا في لو مارشي دونك بوتيتر عندهم اون ايدي كتر هذا بوتيتر سوا ما يدورش بزاف سوا جو سي با كل واحد ورايو ان tous les cas. سلام امين. bon on va laisser هذا الغدوه ان شاء الله on démarre sur le cyber. Le cyber c'est un RTA. نفتحوا لا بواط تاعو. الكتيب جينيرالمون واحد ما يقراه. لاتوميزور نديرو له بلاصه. لاتوميزور واش كاين؟ لاتوميزور يجي بالبابل. وي وسيم ان شاء الله باذن الله لوطخ بوغ دوما. لو بابل يجي ديريكتومون في لابوط بالبابل بلاص تاعو. الوغ واش عندنا؟ عندنا ان تورنفيس. عندنا انا الحاجه اللي ندي قلتي منها كي نحي البيركس كي تكون الباطه مزيره باسكو ان ريسك يطرطق لك في يدك. ان بيركس دروا. واش عندنا تاني؟ دو كويل سي بيان. دو كويل. واش عندنا تاني؟ alors une pochette de joint, des petites vis, la connectique 510 en secours. Salut خويا سيدهم. hop deux clés, deux Allen key زوج. donc
نحطو لابواط على كوتي ونشوفو الارتيه تاعنا. هذا واش يجي معاه في لابواط. ستادير دركا كيما هكذا عندنا 3 كلي. عندنا اون كلي الين صغيره، اون كلي الين كبيره، ان تورنوفيس، ان بيركس دروا، une pochette de joint مع des petites vis à laine, la Connectix 510, deux coils, enfin c'est des... Généralement les coils les jouent مع les fournisseurs. Ça dépend, des fois كاين اللي يخسر لك كاع الكو، كاين اللي يمد لك un certain goût. Alors c'est un atomiseur 24 cm 24 mm de diamètre. نروحو للكتاب. في الكتاب واش راهم يقولوا. Alors la longueur 40 mm plus le drip, y compris le drip tip. Le wide 27 mm. العرض هنا. stainless steel 304 c'est-à-dire en inox. والجلاس الزجاج. easy to build and wick. dual terminal postless style build jack. inner adjustable airflow. Ah oui. On بعد l'opération du cotonnage et tout. Gaz mode. Le Cyber RTA. C'est un atomiseur. Il fait 24 mm. Oui, c'est vrai, 24 cm. 24 cm. Tous les زيت على الحجار يا محينك. 24 cm. La fiesta, ma chère, la fiesta. Barbecue يا محينك. Alors, 24 mm. Connectix 510. Très simple. كاين les couleurs اللي يجوا فيه. يجي فيه le SS, le noir et le rainbow. Moi j'ai préféré ramener un noir personnellement. حبيت le noir. le SS كرهت منه, عندي بزاف منه, donc حبيت نبدل شويه. le top cap تاعو ماشي كاب دو تور, يتفتح نورمال. دريب تيب دريب تيب 510 ماشي 810. يبان على برا نديري 810 الهدة تاع الاميد. شوف الدريب تيب من برا يبان لك 810 وهو 510. enfin في الطوب كاب تاع 510. l'atomiseur, airflow ajustable, freinage, blocage ماشي freinage. دركا نفتح البيل داك تاعي. الداك تاعي جو سي با اسكو يبان مليح. هاوليك العفسه اللي فيه هاد لاتوميزور هذه هي. الوغ هاد لو تورنوفيس الهادي, هاد لا كلي الين هادي تاع هادي. خويا ناجي حبيبي مرحبا بك. حسن سي لو سايبر. رضوان واش راني ندير؟ اخويا راك تشوف واش راني ندير. لا كلي هادي تاع هادي, لا كلي هادي صغيره تاع جو سي با اسكو يتبان مليح ولا لا تاع هاد لي بتيت فيس هنا. العفسه واش فيه هاد لاتوميزور, سيك الداك تاعو فيه اون سورتي دار هنايا, وهادو
1 2 3 ومن هنا 1 2 3 هادو سي دي سورتي دير اللي يكونوا اجوستابل، بمعنى اني نقدر نحي وحده فيهم نحيها العفسه سكو كي يمدولك هاد لاطوميزور يزيد لك 4 من هادو، بصح هاد لي بتيت ما يمدلكش، تما الا راحت لك وحده وانت راك مريقل الداك تاعك على لي بتيت سورتي هادوك هكذا. نسيي نفتحو، اوب هاي نحيتها. نشوف الداك تاعي كيفاش ولا لوفيرتور. دونك عندي هاد لوفيرتور اللي راهي جايه بالطول بلوس 6 بتي ترو، لي ترو هادو نغلقهم ولا نفتحهم. اي دونك كي نغلق j'aurai quoi? J'aurai un tirage plus restrictif par rapport j'aurai un tirage plus restrictif par rapport لهادو مفتوحين. سالي خويا جمال حبيبي. دونك attends c'est la lumière. Ah ouais c'est ça, هكذا يتبان خير. 1 2 3 plus هاد الاير هول. alors l'autre côté 1 2 3 تسمى كي يكون عندي لي 3 مفتوحين منا ولي 3 مفتوحين منا بلوس سنترال j'aurai un tirage plus aérien في un atomiseur single. ماشي c'est-à-dire single coil عندي لو شوا تاع l'air flow, c'est-à-dire عندي air flow à l'extérieur réglable. En plus de ça à l'intérieur عندي لو شوا في الاير فلو تاني نريغليه بلي 3 بيتي ترو هادو لي 3 زوتر ترو هادو، وهادي سي الاير فلو سنترال. هذا هو لو سيبر، هذه هي الخاصيه اللي فيه. انا على هذه اللي جو مانتيريس لي زاتوميزور اللي عندهم عفسه، جو مانتيريس لي زاتوميزور اللي عندهم عفسه، اللي فيهم حاجه، اللي فيهم اون ايدي. ميم لو كان ما يكونش لهذيك الدرجه بوتيتر بون لو روندو سافور تاعو ما نكذبش عليكم جو لي با انكور اسيي، ما على باليش مازال هذا وين فتحتو لي زاريفي تاع لي زاريفي تاع لو ليكيد هاهم ليك وين يجي من هنا، ومن بعد حتى تبان مليح باسكو لا يتبان ان بتي بو سومبر. هاهم ليك لي زاريفي تاع لو ليكيد، لو كويل يجي هنا في او ميليو، اي دونك القطن تاعي راح يدخل هنا في هذا لوندروا هذا، هنا يدخل هنا ويدخل هنا. خويا جيمس سلام. ça c'est le cyber de chez Gasmont. je vais faire ça هكذا باش اللي يجي جديد اللي يجي يدخل معنا il aura une idée على واش رانا نهضروا. دونك
واش نديرو ان بيتي مونتاج، نديرو مونتاج على السريع. Le RS2 فيه le RS2 فيه genre MTL DL دايرين العفسة 2 zones, un truc comme ça, mais ça c'est beaucoup plus DL. Ça c'est destiné DL direct. نجيبو la petite trousse. On va remettre ça en place. Parce que maintenant généralement j'utilise pas les coils parce que je préfère utiliser les coils en SS. Je préfère utiliser les coils en SS. Au moins j'ai une idée sur le rendu تاعهم. Ce que je vais utiliser comme coil, je vais utiliser des coils standards, des Clapton à 0,3. mm de diamètre. SS. Bon, هما كي دايرين العفسه تاع لي 4 الاخر تاع الجير اللي ديجا عنده ليدي تاع كيما براتيكمون لي سينجل بلاصي هكذا ولا تبلاصي هكذا. بيرسونيلمون جات في الزهر، ما عنديش اون بريفيرونس الاخر باسكو دي فوا نبلاصي هكذاك دي فوا نبلاصي على الانفيرس، دونك دي فوا ما تهمنيش. انا جو سوي ان اماتور، دونك ا شاك فوا نبدل، شاك فوا ندير عفسه جديده، ندير ماشي ندير عفسه جديده دون ان سونس تاع جديده، مي نقلبها دي فوا ندير هكذا، دي فوا ندير هكذا، دي فوا وشاك فوا جو نكومباري الريزولتا. نزيد نفتحو شويه باش هكذا. هكذا باش نجي ديريكتومون. نقرا شويه لي كومونتير تاع خوتي. l'arbitre solo. Merci Khoya Coupe Junior. Par rapport aux inserts permet de régler les airflows. Combien ça coûte cet ato? L'atomiseur Hada il coûte ouais, j'ai vu qu'il coûtait aux alentours de les prix les atomiseurs انا ما نمدهمش en dinar parce que نتبع لي سيت فرونسي بوكو بلوس واش يبيعوش ما يبيعوش ولا سينون راني سير علي اكسبريس. بيرسونيلمون انا هذه الفكره تاعي. حاجه دوزيام لي شوب كل واحد كيفاش يبيع، دونك سي با كيك شوز دو فيكس. هذا je l'ai pris en promotion انايا، je l'ai pris en promotion, je l'ai payé 21 euros حاجه هكذاك، دونك براتيكمون واحد 430 400 حاجه كيما هكذا. انا نتبع البرومو ونتبع لي زيدي كيما بار اكزومبل
هذا l'idée العفسه تاعو سي بيان لو الاير فلو اجستابل. l'arbitre دار ان سيرتان مومون ان بوز ومن بعد ديسبارا كي لو غرو موديل كي لو بتي لا ريبوتاسيون تاعو شويه il a eu on dirait qu'il a eu une mauvaise publicité ou un truc comme ça. Le petit le هذا ال MTL ديال je l'ai pas essayé sincèrement ما نكذبش عليك donc ما عنديش une idée. c'est pas black caméra ou l'autre c'est pas évident. انا مانيش موالف نحكم الكويل تاعي نبلاصيه. بون جو اسيي العبسه هادي. ça c'est un très je vais essayer ما نتبعش في الكام. هكذا je trouve un problème مع la clé. Enfin, normal. ايوا ما نحكمتو هكذا اوب هكذا ما عنده وين يهرب. هكذا ما عنده وين يهرب. This X mesh this X mesh déjà mesh donc راك في catégorie تاع المش. صح personnellement si je le compare à d'autres atomiseurs je préfère personnellement je préfère le Kailin, je préfère le profile Kailin profile. hop hop ايوا هكذا راني هكذا باسكو راني نمونطي فيه في يدي موالف نمونطي سور اون بوكس. بون ندير لو مونتاج سور اون كولد ستيل سور لا كولد ستيل. ايوا sur la cold steel. ايوا يشعل طلع شوية. ايوا هكذا هكذا
نديرو لي بات تاعو. شوية 3 مليمتر 3 مليمتر. هنا كويل مانديكين 0.3 je suis à 0.28 دونك نروضيه. نهبط شوية في الآخر. نديرها هنا شي عاود يقرا لي. نعاود نغلق 0.3 دونك 0.32 من النص. ها يا بتي بوان شو. le milieu, l'extrémité, le milieu, l'extrémité. ايوا دوكا ouais, c'est mon premier montage en live, oui, tu as raison, c'est vrai. Les montages, c'est difficile, c'est pas évident de faire le montage. Donc tu ouvres le téléphone ou tu donnes le montage, c'est لازم تكون en plein في الكادر ولا دير le montage. كي تكون براسك دير المونتاج سهل كاع. En tous les cas. Bon. دركا نديرو ان بتي فوت. لو ليكيد ان فرويتي ولا ان غورمون. غورمون ما عنديش بزاف، لي فرويتي ما عنديش بزاف. ان طوليكا هذا وين بديت نعاود نعمر. ان بتي فوت ان غورمون ولا ان فرويتي. كيما انايا هنايا عندي ان فرويتي. هنايا راني داير فرويتي، راني داير راني داير فريز بلادي سامر، بصح راني داير لا فيرسيون نو فريش، مانيش داير لا فيرسيون فريش، راني داير نو فريش. دونك عطوني رايكم اسكو باش نكومباري توجور عندي اون ريفيرونس دو كومباريزون. دونك باش نكومباري لو فرويتي ولا ان غورمون. Les gourmands, bon, j'ai pas de gourmands, j'ai le tabac, j'ai des tabacs. Un dit Don Cristo pistache, un dit Don Cristo café, le fruité, un dit le freeze, Bloody Summer, un dit Endless, ça Endless, عنده une journée, مازال جديد. هذا مازال ستيبي. هذا سي ليمون باي تحته سيترون. عندي ريد استر، هذا تاع نحي به اللقيه.
un classique. Bon, alors, fruité, classique. Les votes rendent beaucoup plus pour les fruités. Les votes rendent beaucoup plus pour les fruités. Donc, باش نوجد le cotonnage تاعي. Alors, je vais ramener. هذه لا فيرسيون اللي راني نفابوتي فيها بلادي سامر نو فريش. ما نقدرش نسيبورتي لا فريشور تاع بزاف بارد بالنسبه ليا. جو بريفير هذا il est trop bon. هذا ديجا il a été classé meilleur liquide meilleur arôme في الفابو اكسبو تاع 2019. ديجا فاب اكسبو من 2019 ما زادوش عاودوا داروها مع الكورونا اي تو سا سي با ايفيدون. ربي بعدها علينا. وهذا دون كريستو كوفي دون كريستو كافي. انا عندي هذا ستاندار ريداستر. كي نكتر من الكورمون بزاف نكتر من الكورمون. واش ندير باسكو ان سيغتان مومون يروح لك الكو ان سيغتان مومون شي با ضربك ليا اون ديري. دونك واش ندير نروح ديريكتومون للريداستر نفابي ريداستر حتى عاود يولي لي شويه لو كو. دونك فابور ان فرويتي نروحو فيغ لو فرويز هذا فيرسيون نو فريش. هكذا نكومباري واحد. نديرو لو كوطوناج تاعنا هوب. دي فوا الكوطون نجبد هكذا نعاود نرجعو هكذا باش نحكملو بلاصة. نفتحو شوية باش ايفيتي نطفي لا بوكس كاريمون هكذا باش نيفيتي لي موفيز سوربريز. نفتح شويه لا بوكس تاعي نفتح القطن بليطو هكذا. واش ندير دركا؟ انا عندي الجوز فلو تاعي راهو هنا، راهو سو نيفو لا. تما نقدر واش نسحق يلحق لي لا ليميت هنايا. دونك على ليميت نسحقو هنا. دونك انا عندي واحد العفسه. واش ندير؟ دايما نقطع شويه زياده على الديامتر تاع لاطوميزور، شويه زياده، ونعاود نفرفر ليه. نخلي ان كوتي توجور. دونك هنا واش ندير؟ هنا لو كان نجي نجوزو لداخل يجي سوا براتيكمون مع هادي. نقدر نحيلو لي دو كوتي تاع الاخر. كاينه حاجات اخرى دي فوا ندير الليكيد ونحط القطن تاعي. علاش؟
باش نمانيه فاسيلمون. نمانيه فاسيلمون هكذا. والقطن ماوش علمه، عين كيا ميزانك. ليسونسيال تيفيتي انه يليكي لاطوميزار. نحي هاد الزيادة تاع بوانات هادو. نيفيتي انه واش ندير انا نشمخو شغل دو زون. من جهة نقدر نحطو الاز كيما نحب، ومن جهة هاو يشرب هكذا. هوب هوب. خليلو شوية الفيد باش من بعد كي يجي الليكيد يدخل ديراكتومون. زين هوب. نعطيو شوية الحس، شوية الليكيد. بون الاتوميزر تاعي راه يقول لي 28 اوم 0.28. je vais aller sur 30. alors خليها 31. اوب خويا العزيز، القطن تبدلو على حساب لوتيليزاسيون تاعك. ان ليكيد فرويتي ما يكونسوميلكش القطن، ما ينكراسيلكش القطن كيما ان ليكيد غورمون. ان ليكيد فرويتي كي يجي ينكراسيلك القطن ماشي كيبان لو ليكيد غورمون. بلوكا هذا باش نفتحو. مونكراسي شويه. هذا عنده بزاف ومانيش استعمل فيها اصلا. هذا عنده بزاف بصح لو كان جبت بار اكزومبل ام 25 تاعي، ام 25 اللي ما قيل عنده بدلته
واقيلا ما عندوش بزاف ملي بدلت واقيلا 3 ولا 4 جور. اون ديري كو سي لا ميم شوز. هذا عنده واقيلا سمانه ولا 10 جور ومانيش نستعمل فيه ميم با ديجا. لو كان راح نحب نستعمله من بعد نبدلو الاخر. وهذا شوف كيفاش اونكراسه. علاش؟ باسكو تو سكي غورمون تو سكي طابا تو سكي كومبلكس يونكراسي بارابور لي فرويتي. دونك تبدلو بلو سوفون بارابور لواحد ان غو فرويتي. با نروحو لاتوميزر هذا نغلقوه نعاودو نولو هوب ونعمرو. هذا اللي دار لي ترو لي بتي ترو تاع صغار اللي تعمر منهم الليكيد 3,5 نورمالمون 3,5 امل من لا كونتونونس تاع لو ريزرفوار هذا et 2 millilitres la contenance تاع le réservoir le petit réservoir. قلبوا la caméra. Hop. السلام عليكم مرة أخرى. خويا العزيز، كاع رانا في الجزائر كاع نهضروا عربية وحدة، تما عربية تاعنا كاع الناس مفهومة. انت الوحيد اللي عندك مشكل معاها. الا عندك مشكل معاها خويا وما قدرتش تفهمني، اطلب اني نوضح لك امور. الا كان مشكل واحد اخر، واحد مشكى 47 شخص الله يبارك راهم معانا، واحد مشكى انت الوحيد اللي شكيت. باش نكونوا هذا اتوميزور. واش نقول لك بالعربيه؟ اللي اخترعوه ماهوش عربي، يعني مام لو كان نحوس الترجمه تاعو تاع جوجل ما نقدرش. محي الدين مصطفى. Et le changement des coils, c'est par rapport au goût de brûlé. Des fois c'est par rapport au goût de brûlé, c'est des fois par rapport le coil en lui-même, parce que كاين des coils اللي يطولوا، كاين des coils اللي مخدومين avec des matériaux vraiment نوبل كيما يقولوا. وكاين دي كويل اللي تلقاه بومطبع، كويل بومطبع، كويل تاع جو سي با كومون تليكسبليكي. شغل ما لي كويل كاع شينوا باش نتفاهموا، بصح تلقى ماركه من ماركه. اخي العزيز، عندك حساسيه من الفرنسيه، مشكل تاعك اخي، ماشي مشكل تاعنا احنا والله. السلام ورحمة الله. نشوف أخي اللي سقساني. نشوف هاد لي كومونتير تاع خلطنا. لو شونجمون دو كوي صح هضرت معاه. جي ان طوبليت زين راه يبيردي الكو، يبيردي الكو. وضح سؤالك اخي الكريم سيدي محمد ايوب. كيفاش يبيردي الكو؟ ما فهمتش قصدك. زعما من بارابور النهار الاول اللي درتو، ركبت لي كويل، ركبت الكوطون تاعك، الكو ماشي كيما النهار الاول. وي انا معاك، باسكو الكوطون راه يتكونسوما
والكويل تاعك راه يتكونسوما. هذه امر واضح. واش رايك في البرون هيلد؟ برون هيلد بيرسونيلمون جيم با ترو، نهضر على نفسي ما نبغيش بزاف، ما نبغيش بزاف. ام تي ال كومبليكي بالنسبه ليا افيك لي تيج اي تو سا. جو بريفير حاجه ترو سامبل، جو بريفير حاجه سامبل. البرون هيلد جو بريفير حاجه سامبل. كي تبدل الذوق لازم تبدل القطن. يا اخي الا كان تبدل الذوق وتبدل القطن معناتها راك تحوس انك فريمون تستبن لو غو جديد. قادر تطبع ذوق على ذوق، ما فيه حتى مشكل. هذا يعود لك ليك انت. دوكا مثلا عندي هذا راه فيه ذوق مثلا فريز، مازال ما بدلتش القطن، وحبيت نزيد ما نبدلش القطن، حبيت نزيد ندير فيه سيترون. على بالي في اون بريمير لي راح يخرج لي دوك مخلط، سيترون مع فريز، ومن بعد ديفيسيل مو يولي سيترون، ومن بعد ما نلقاش لو غو صح. انت راك تفابي، نهضر على لي فابي بور لو غو، يعني ابخي ان سيغتان لوخر على بالوش يفرق ما بين الغو والغو. دوك الا ما حبيتش تبدل القطن وقابلها يا با بروبليم. خرج نوت بليتزان راه يبردي الغو. صح انا هضرنا على البليتزان. سمحوا لي خوتي انا نقرا لي كومونتير تاع تبدل القطن اني قلت علاش وقتاش تبدل. الاربيتر شخصيا نشوف فيها هاند كبير الاربيتر نشوف فيها هاند كبير وخلاص 28 ملم وخلاص. 28 ملم كبير. Pour débutant VAP, Sky Solo Plus. صح. Pour débutant VAP انا ما نسميش، ما نحبش نستعمل كلمه ديبيوتون فاب. نحب نستعمل كلمه واحد يحبس دخان ولا يحبس شيشه. باسكو ديبيوتون فاب قادر يكون واحد ما يتكيف ما يتكيف ما يشيش يروح لافاب. انا انسان كونتر هادي. انا اللي يجي يسقسيني ما يتكيف ما يشيش نقول له خطيك من لافاب، من الاخر خطيك من لافاب. تتكيف حاب تحبس حاب تحبس يا با ميو كلافاب في رايي الشخصي. يا با ميو كلافاب. تشيش حاب تحبس يا با ميو كلافاب. بورطون الشيشه سهله زعما الفيس اللي فيها بوكو بليس تخنتيش تاعها والجمره والراس وتوسع منها. انا ضربت عام ونص وقيل ولا عامين وانا نشيش باش نحبس الشيشه. بديت نتكيف دخان، ومن بعد ضربت 10 سنين وانا نتكيف دخان. حبس دخان بالشيشه بلا فاب. دونك لا ديبوندونس كانت عندي نيكوتين، دونك الحمد لله نحيتها. meilleur goût fruité gourmand. meilleur goût ça dépend des goûts. كل واحد والجو تاعو. كاين اللي يموت على الراغناروك. هنايا رانا 46 واحد راهم يتفرجوا معنا، واقيلا نلقى 40 واحد يحب راغناروك. انا شخصيا ما نحبش راغناروك. نهار اللي فابوتيت الراغناروك فابيت الراغناروك بصح ضربني في راسي. زعما قدرت نسيبورتي زيرو لا فيرسيون زيرو، باسكو البرد هذاك اللي ضربه للراس انا ما نقدرلوش شخصيا، ما نقدرلوش. والزيرو ما نقدرلوش. كاين اللي نقول له رضا ستار يقول لي يا لطيف. كل واحد والذوق تاعو. يا خويا ما خويا شيشه المثال الله يحفظك خويا العزيز. جو نو سوي كان بتيت اماتور. نحب نبارطاجي دي زيدي ونحب نبارطاجي فايس في اون ماتيير دو لا فاب. غدوه واحد يتلاقى بلو سايبر باغ اكزومبل عنده اون ايدي، دونك على بالو واش كاين. ديجا مازال ما فابيتش. صافا جي با يو دليك. صافا كنت قادر نكوطونيه ويسي لا نورمال. تما ما عرفتش نكوطونيه يعني ما صافي با دير كو اني ندير لايف ولا ندير فيديو نعرف نكوطوني ونطير نو نورمال. تغيب لك تهرب لك عادي.
عادي كيما اي واحد ديبيوتون قادر يجي كوطوني يتغيبلو يروح له شويه قطن ما يعرفلوش كذا. انا اول مره نكوطونيه دونك كنت قادر نكوطونيه وي ليكي مي سافا طون ميو طون ميو. شويه لو غو تاع لو كوطون wattage je préfère نزيد 32 اوم 0.32. عندي لو ميم ليكيد هنا لو ميم ليكيد باور. عندي ان كويل je ne sais pas اسكو يتبان ولا لا. je préfère juste نقلب لا كاميرا une petite seconde. alors عندي ان كويل 0.29 30 واط وهنا سي الميم كويل 0.29 نروحو على 30 واط. سي لو ميم كويل اس نفس الكويل اللي بلاصيتو فيه هادي هو نفس الكويل اللي راني دايرو هنا. هادي نقلب لك هادي خاوتي هادي سي لا اورسا درت اون بتيت فيديو دو انبوكسين تاعها. راني قريت لو كومونتير تاعك محمد ايوب. راهو يسيل شوف العزيز اذا كان لو ليكيد يسيل لك تسمى سي اون كاستيون دو كوطوناج. الكوطوناج تاعك اسيي تاميليوريه اسيي توغمونتي لا كونتيتي تاع لو كوطون اسيي تبلاصيه مليح اسيي ما ديروش قصير بزاف تالكو الليكيد يجوز داخل داخل الاير هولز هذوك تاع التقابي تاع الهواء باش ما يسيلش لو ليكيد. هذا باغ اكزومبل هذا وين راني درتو ما عندوش ماهوش يسيل هاي باسكو درت له كميه كافيه من القطن. هذا حاجه واحده اخرى. شوف اون توتو على لو بليتزن. لو بليتزن سي ان اتوميزور مليح كان عندي واحد الوقت اسي سامبل دونك عاود لو كوطوناج تاعك. ميديدي خويا السلام ورحمه الله. ton conseil pour un débutant. Je préfère ne pas dire un débutant في لافاب. قلنا نقولوا un débutant نقدر نقولوا un débutant في الار تي un débutant في الار دي un débutant في الريكونستركتيبل. في لافاب un ancien fumeur خير un ancien شياش خير باسكو un débutant peut-être ça sonne عند الناس واحد اخرين يقول لك لافاب بلا والو. ما بدلت القطن 3 فوا. اذا بدلت القطن 3 فوا الوغ الا بدلت القطن 3 فوا ودرت كونتيتي بوتيتر يكون عندك ان جوان ضايع بلا ما تفيقلو. هذا خاطر القطن كاع. ممكن عندك ان جوان في لاتوميزور تاعك ضاع لك ان جوان بلا ما تفيق تصرى تاني. هادو امور يعني مانيش نقول هذه الحاله الخاصه اللي عندك ولكن امور اللي يصراو. يروح لك ان جوان الكوطون يكون ناقص يكون كاين موفي كوطوناج هاد العفايس هادو لي كويل يكونوا مال بلاسي بار اكزومبل بارابور لي ترو دير. هاد الامور نعاودو نولو لو سايبر تاعنا. مازال شويه لو غو تاع لو كوطون. سافا ما عنديش ما سالش دونك سافا. ديتو عند حانوت ممكن يكون راح ممكن يكون راح واسمو ان جوان برك ماهيش حاجه اللي كراف. عبد الملك كروش عندي ان جو فلاجين اس
اتوميزور. قليل لو جو اللي يجي في لا جين اس. لي داخل لابواط اللي عندك، داخل لابواط اللي عندك اللي جا فيها لو بليزا تلقى دي جوان. شوف واحد شوف اول حاجه، شوف وين راه لو جوان اللي ناقص، ومن بعد بلاصي تلقى في لابواط. الا ما لقيتش كاع لي شوب عندهم لي جوان نورمالمون ما يبيعلكش جوان، ما يبيعلكش جوان لا حاب يشد لا كليونتيل تاعو. لا جين اس قليل فيها الديفو تاع البلاطو. الديفو تاع البلاطو كان بوكو بلوس في لا جين، وي كان في لا جين، ما كانش في لا جين اس. بصح تسرع، قادر تكون عفسه تاع الديفو تاع البلاطو. انا صرات لي عفسه خطره كيما هكذا في ينجان، جبت خطره ينجان خدمت ايامات، ومن بعد واش صرالي ولا فيها الجو. ما نكذبش عليك انا حليتها، ما مخي كيما هكذا، انا نحب نخنت شويه. حليتها لقيت باللي واش كانوا دايرين فيها كي حليتها. يعني انا مانيش نقولك هاد الهضره باش تفتحها، راني نقولك هاد الهضره، راني نقولك انا واش درت. واش درت واش درت حليتها. كي حليتها هي صعيبه كي تجي تغلقها من بعد، وين كاين لي 3 بوطون تاع السيليكت والاب اند داون، هادوك صعيبه باش تعاود تبلاصيهم كي تجي تغلقها. والله غير تعذبت معاها، ضربت معاها واحد الساعه وانا غير نسيي نغلقها، سيتي تري تري ديفيسيل. مي العفسه تاع كي حليتها لقيت لو بلاطو وين لاصق الفوق مع لو غاباري، لاصق بهذيك لاكول تاع التوب، ماشي تيوب، هيك لاكول اللي تجي تاع البيستولي، البيستولي هذاك اللي يسخن لاكول، لقيتها لاصقه بهذيك. واش درت؟ عاود سيت فيكسيتها مليح، لصقتها بهذيك الكولا، عمرتها شغل تاع شغل كي غلقتها اون فوا غلقتها تاع لو كان درتها على الجيريان صادق. لو كان نعاود نحلها نزيدش لازم نعاود ندير لا ميم اوبيراسيون، صادق غلقتها تاع ما نزيدش نعاود نحلها. والحمد لله سيليكون، بارك الله فيك، سيليكون لاكول تاع سيليكون. عمرت ومن بعد غلقتها زيرتها هايتو. كي وليت نبلاصي لي لاتوميزور كي نبلاصيه بزاف الناس واش يديروا، يجو يبلاصيو لاتوميزور تاعهم يزيروه. وهذه غلطه كبيره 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 كبيره. كي تغلق لاتوميزور تاعك، تحب تغلق لاتوميزور تاعك، ان بتيت اكزامبل، هاي لا بوكس. سقساني اخي مقبيله على لا جيك فيب. واش من جيك فيب اون جينيرال عندها تشيبسات شباب، كاين بزاف. هاد لاتوميزور نجي نغلقو، هذا ماشي ميكانيك تاع طوموبيلات باش نزيرو انا، طاك سي بون. هاو ديتيكتاه نورمال كويل عادي. دونك ماشي حتى نزير، ما تزيرش اون فوا يا فريناج نورمال سي بون، ما تفورسيش. هذا ما كان بون. نعاود نولي لي لاتوميزور تاعنا ميم شوز افيك دو سيليكون. هاوليك نو جامي سيغي لاتوميزور سي لا بوكس. بارك الله فيك خويا بيديدي. Exactement même moi j'ai fait la même chose avec du silicone depuis ce jour, n'a fait aucun problème. Ouais, m'a fourré avec le coudoir de la voiture. Ouais, oui, تصرى. Puis moi c'est une box خفيفة, c'est un CPU تاع Vapor Storm خفيفة. عندها لا فورم تاعها ما تعجبنيش, je suis pas trop هذيك فان مع هذوك لي فورم, mais c'est une box vraiment خفيفة. Zeus X. Personnellement, je suis pas trop Zeus X. يقولك بلي مليح pour un débutant et tout ça, ومن بعد كي تجي تبلاصي لي كويل تاعك tu es obligé d'avoir une certaine distance bien définie, ومن بعد لازم لك توجور ان اوتي اللي تقطع به لي كويل كيما هذا,
وان ديبيوتون اصلا حاب يبدا الار تي باش يجيب حاجه كيما هادي ياسين بيما فراجيل. بون هذا رايك انت، انا ما كسبتهاش. Je l'ai essayé chez des gens هكا des amis mais ما سيتهاش. Bon, on va tester. Même goût, même même goût, même comment dirais-je, même coil. Non, هنا تبدلت لا فالور ولا 0.3 wattage. même coil مي كي تجي تدير المونتاج تاعك دي فوا طيح في فالور بارابور اون فلوت فالور ماناش او 0.1 بري مي هادي سي لا يورسا. انا راني مبلاصي فيها ان ديك اربيه. كاين ناس بزاف يشكو من العفسه تاع هادو لي بتي كروشي. سي فري كي تقعد تنحي وتركب تنحي وتركب تنحي وتركب سا بو تكري لك هاد لو بروبليم. مي كي تولي تركبو وتنحيه سوفون ما تكريلكش هاد لو بتي بروبليم. انا راني مركب ان اربيه صديق ندير لو كويل تاعي. الحاجه اللي مليحه فيها الاربيه تاعو يو بي برو تاعها سي كو لو كويل تقدر دير جوسكا 3 ملم. وهذاك واش راني داير انايا ندير ان كويل 3 ملم. هنا راني فاتح الاير فلو او كومبلي. هنا نغلق الاير فلو للنص باسكو الاير فلو تاعو مفتوح بزاف. في هذا جو فير اوغمونتي الواتاج شويه 0.31 35 واط. léger goût parasite تاع le coton مازال. un petit léger goût parasite تاع le coton. هذا جيت نفتحو tout à l'heure دار لي باسكو ما زيفتوش مليح. نعاود نعمرو شويه. هكذا لو ليكيد خلاص. enfin هذا خلاص. نعاود هكذا غلقتو. يمد ان بون غو. un rendu saveur شباب. سي جو كومبار مع هذا il est assez aérien. هذا راه assez aérien. bon je suis à 30 واط نطلع 35 واط à 0.29. لو روندو سافور تاعو بارابور الاربيه هذا عجبني خير. هذا رايح لايريان. هذا باسكو راني لو سايبر باسكو راني غالق له الاير فلو. لي زير فلو هذوك لي بتي ترو هذوك راني خلي غير الفتحه تاع النص تما راني دايرو ماشي ار دي ال مي نغلقو شويه نغلقو نص ونشوف.
فيها بونغو كاع une fraîcheur très très légère فيها هذا fruits bloody summer une fraîcheur très douce ماشي la version fraîche la version verte no fraîche. Combien de millilitres consommes-tu? Ça dépend, là ça dépend des fois des journées. Quand des fois généralement vapoter à دركا راني داير شويه نيكوتين دونك 1 2 ماكسيموم فابي 20 30 ما فابيش بزاف c'est-à-dire la dépendance تاع النيكوتين انا je l'ai dépassé نقدر نفابي زيرو نورمال. الحاجه اللي عجبتني دي avec le Druga il est très bien réussi. C'est mon deuxième favori après le. J'ai après, mais c'est une nouvelle génération par rapport au Gear. Pour moi, c'est. Le Gear, Druga, il est très très bien réussi. هذا l'avantage اللي فيه بالنسبة لي أنا par rapport au Druga, la multitude تاع les airflow. Le rendu saveur, pratiquement راني في ال راني في ال في في لا كاتيجوري تاع لو دروغا وتاع لو واسمو وتاع لو غير وتاع الواسب نانو. مي جو بريفير سانسيرمون جو بريفير هذا على لو دروغا. انا شخصيا جو بريفير هذا على لو دروغا جو لي اسيي. ما طولش عندي بزاف سيتو. دروغا الديزاين تاعو شباب دروغا صغير. هذا جاي شويه عالي بارابور ليه جاي شويه طويل. Je vais essayer sur une box à double accu Laswell. Je vais la régler quand me régler sur wattage. Régler le wattage نحط ل 35. الحاجه اللي مليحه فيها الفان دي تشيب c'est que non seulement la curve ou le bluetooth ou l'application et tout ça, c'est que تغير le type de par défaut تغير le type de vape تاعك DL MTL slow high نديرها DL. مليح. il est très bon. Ah, il est bon. Je هذا il est bon. ouverture في النص ماشي au complet. ماشي RDL mais un peu serré par rapport à l'ouverture qui تكون مفتوحة au complet. نفتح لها الفلو. ماشي تاع كلاود يعني باش انا جوتيليز ان ليكيد 50-50. هذا لو ليكيد اللي راني دايرو سي دو 50-50. ماشي كيما باغ اكزومبل ان atomiseur اللي فيه un dual coil ils sont destinés pour
du cloud. C'est pour ça ils développent فيهم beaucoup plus باش يعطوا le rendu serveur, يقربوا بزاف le rendu serveur. بصح les RTA un seul un single coil généralement يكونوا destinés serveur اكثر من اللي destinés cloud chasing ولا c'est-à-dire اللي يحب يبخر. Donc on a droit les RTA toujours parce que اللي يحب vraiment un goût le goût il va vers un RDA parce que les RDA ils sont destinés à le goût. Allez, vaper. Passage تاع الليكيد في الاير فلو يدير دي بول. دونك جو سي با اسكو يبانو ولا ما يبانوش. يبانو كالكو بول ولا لا. لو ليكيد يجوز هذه نطاف مرقتها. دونك l'atomiseur سخن شويه مي لو دريب تيب تاعو جاي عالي. لو فات لي جاي عالي لو دريب تيب دونك il est très bon في لو غو. عجبني انايا سي لا بروميير فوا نستعمل هاد لو سايبر. فتحته من قبيله بروميير مونتاج درتو. je l'ai jamais essayé من قبل و الحمد لله جي بارطاجي هاد لا بتيت اكسبيريونس معكم. دونك الا كاين اون اوتر كيستيون كونسيرنون هاد لاتوميزور تفضلوا خاوتي. سينو ان شاء الله غدوه ندير ان اوتر لايف ان شاء الله pour le هاتر le mad hatter RTA de chez Advcan. هذا فيه زوج عفايس اللي فيه عفسه عجبتني وفيه عفسه واحده اخرى اللي تاع لو بيركس اللي جاي بطريقه غير معتاده في لي زرتيا. وفيه حاجه واحده اخرى تاني كي نلقى هكذا دي زاتوميزور اللي فيهم عفايس ولا نجي نبارطاجيهم مع خاوتي. c'est pas une publicité, c'est juste un partage d'expérience. غدوه تلاقى في المارشي avec هاد لاتوميزور au moins خاوتي يكون عندهم une idée. Des préférences MTL ou bien à la limite du RDL. Personnellement, le MTL pour moi, les sels de nicotine. Sels de nicotine, MTL. Sels de nicotine, des fois الواحد يحب هذيك يطلع هذيك الدوخه هذيك تاع اللي تجيك شغل تاع مور الفطور في رمضان. هذيك j'utilise du sel de nicotine ou uniquement الصباح. C'est-à-dire pour ne pas être trop dépendant. Même le sel de nicotine, les conseillers par exemple الناس اللي يحبسوا الدخان ما نكونسيو لهم une forte dose ça dépend على حسب شحال يتكيفوا. ومن بعد au fur et à mesure نإليمينيوه parce que le sel de nicotine اذا كان تكمل به toujours par exemple تولي عندك une certaine dépendance ليه تما ما درنا والو. انت خرجت من الدخان pour éviter la dépendance bon المشاكل تاع الدخان bien sûr mais تاني la dépendance la nicotine la vape c'est un moyen تاني باش تنحي la dépendance. ومن بعد حبيت تكمل فابي بليزير هذاك يولي ان بليزير بيرسونيل. ومن بعد اذا كان كاين اللي يحبس لافاب كاريمون كاين اللي لافاب تعاونوا انه ينحي لا ديبوندونس لا نيكوتين. وين فوا ينحي لا ديبوندونس لا نيكوتين يتهنى منها.
انا personnellement نكمل في لافاب باسكو جو trouve un plaisir. Premièrement, différents goûts, نبدل les goûts et tout ça. Toujours tu as un certain goût في فمك. Les gourmands, les هادو. Deuxièmement, je partage une certaine expérience مع خالتي. Donc باش خويا العزيز تتبدل الريزيستانس تتبدل الريزيستانس كل 20 يوم. سا ديبون لاتوميزور تاعك. Ça dépend la vapeur تاعك. Pour moi, c'est vraiment la vapeur. Oui, le plaisir de la vapeur, c'est les mouettes chicha. Est-ce que. Oui, oui, oui. Couper le live. Ah, ah. J'espère que là. Ah, très bien. Pour moi, c'est le manque de la nicotine, mais le manque de la vapeur. La vapeur, pour quelqu'un, اللي يحب الشيشة باسكو واحد يتكيف دخان يقدر يتكيف في الظلمة. واحد يتكيف شيشة ما يقدرش يتكيف ما يقدرش يتكيف شيشة في الظلمة. طفي الضوء ما تقدرش تشيش. علاه باسكو البليزير سي سا. شحال بخرت. هذه هي البليزير. طفي الضوء ما تشيش. Les bases pures. Les bases pures, خويا العزيز. Les bases pures. Les bases فيهم وعليهم. انا عندي une seule base اللي نسيبورتيها زعما فريمون اللي qui est vraiment très très difficile à trouver sur le marché algérien. C'est la chimnovatique. علاش؟ parce que تحط pour un fruité تحطو نص ساعة c'est bon il est prêt. Pour un gourmand te mélanger le gourmand تاعك 3 jours واجد 3 jours واجد. J'ai fait l'expérience, je l'ai comparé par rapport à un gourmand اللي خليته يستيبي avec une autre base ضرب واقيلا شهر ونص ولا شهرين. نقدر نقول لك باللي sur le même atomiseur بالميم زعما même caractéristique, c'est-à-dire les mêmes données اللي كانوا عندي les mêmes coils نفس القطن c'est-à-dire le même atomiseur vapotit فيه كملت le tank زدت عاود درت vapotit فيه والله ما j'ai pas remarqué une différence. Vraiment c'était un plaisir. Chemnovatic mix and go يسموها هكذا. اللي شارع même sur le marché sur les sites français ولا كاين quelques sites اللي يخدموها ماشي بزاف. كاين 50-50 وكاين 30-70 تجي بالبلو وبالاورانج. Chemnovatic mix and go. L'origine تاعها c'est la Pologne. Mais vraiment c'est une base قمة. Un petit peu sucré par rapport. Mais les autres bases انا pour moi كل خطرة كيفاش كل خطرة واش نستعمل. C'est-à-dire ما عنديش une préférence bien définie. استعملت دفو استعملت فيروس استعملت واسمها يا ربي ريفولوت. دوكا راني بلا j'utilise la Revolut. Revolut هذه وي تاع ريفولوت مش من غلطش. هذه سي ريفولوت فيبور داي. دوكا راني نستعمل لا فيبور داي. ف كي تخلص نحب نبدل لي باز pour avoir plus d'idées. Pour moi كي نخلط لي باز ما ستادير لي ليكيد توجور عندي لي ميم ليكيد اللي نستعملهم. كاين دي ليكيد اللي باينين كيما باغ اكزومبل الرياضه ستار اللي نحي بها اللقيه دائما عندي. عندي باغ اكزومبل عندي هذا نستعمل هذا بزاف. هذا سي كوم اول داي بروجيليني شباب بزاف. ولا عندي لي دون كريستو ستادير نستعملهم. عندي باغ اكزومبل لي فرويتي عندي لي ميدوزا نستعملهم بزاف. لي ميدوزا سواء بينك ديامون ولا اندلس ولا بيربل كريف ولا ودي فوا نجيب دي غو هكذا نخلط نجيب دي ندير دي ميلونج. دي فوا نستعمل دي ليكيد اللي لا ماجوريتي تاع الناس يستعملوهم كيما دوكا باغ اكزومبل راني راح نوجد الغدوه باغ اكزومبل نوجد ناغاتو وجيرايا على نستعملهم اون توت سامبليسيتي على جال 10% هذا ما كان
هادو تاع ديباناج ناغاتو وجيرايا صادي ان فلاكون تاع 30 مليلتر يخرج لي انا 300 اكثر من 300 سير 50 50 يخرج 0.9% 9% هذا سير 50 50 فوق 300 امل تما ان فلاكون يخرج لي 300 امل تما فريمون ما نحصلش في الليكيد صادي لو كان باغ اكزومبل نكون حاط دي ليكيد يستيبيو توجور والحاجه اللي مليحه فيه 24 اور راه واجد صادي نوجدو اليوم غدوه نفابوتيه غدوه نفابوتيه ولا جيرايا و 10% صادي في 100 امل دير 10 امل 10 امل في 100 امل توتال يعني تما دير 90 امل تاع لا باز زيد لها 10 امل تاع ناغاتو يعطيك 100 امل لو فلاكون يكوت 2200 2300 حاجه كيما هكذا هذا نديباني به c'est-à-dire je peux le supporter je préfère le gérer على الناغاتو chacun son goût mais la version sweet اللي داروها dernièrement la version sweet ما عجبتنيش بزاف باسكو sucré ما نحبش لو ليكيد déjà la base elle est sucrée نزيد لو ليك لاغوم يولي بلو سكري تلحق une certaine limite ça devient trop sucré زي كيما اللي يشرب قهوه باغ كاين يشرب قهوه بلا سكر كاين اللي يشرب قهوه بالسكر كاين اللي يدير 4 مغارف كاين يدير 5 مغارف وكاين اللي يشربها بلا سكر انا نحب ندير مغرفه واحده صافي نستبدل القهوه في نفس الوقت ما تكونش حلوه بزاف واحد الوقت كنت نشربها 3 مغارف هذا اكزومبل دركا الواحد كيما يقول كل ما نقص الحاجه الحلوه بزاف مليحه تاني الصباح وانا نجبد باش في اللقر رجعت غير شويه صديق ماشي حاجه الي نعاود نشوف لا Fly yourself non il est beaucoup plus intense في سايبر على حسب السيت اب اللي درتو انا ستاتير جي فيرمي تو لي غلقت كاع لي ترو هادوك اللي على دروات وعلى لاغوش وخليت الوسطاني برك مفتوح توجور راني نعاودها جي تروفي بلي ان روندو سافور شباب ستاتير توجور راني نكومباريه راني نكومباريه بان اوتر بلو ميم ليكيد سور ان اوتر اتوميزور وهذا دوكا راه مفتوح او كومبلي جي يوتيليزي نفس القطب باش تكون عندي ان كومباريزون بلوز اكزاكت يعني قريبه بزاف نفس القطن نفس لو كويل سي دو كلابتون نسيت لا كونفيغوراسيون تاعو بكل صراحه والله نسيتها je sais pas ce que c'est mentionné sur la petite boîte هذه c'est des Clapton à 0.36 non 0.3 à 0.3 دركا راه يقراها 0.28 sur هاد لا بوكس باسكو دي فوا نحي لاتوميزور من اون بوكس تركبو في نوتر بوكس يقرا لك نوتر فالور هنا 0.28 نحيه ونبلاصيه في نوتر بوكس يقرا لي نوتر فالور توجور هذا تولي الشيبسات تاع لا بوكس نعاود نديرو سور لا كولد ستيل سور لا كولد ستيل راهو يقرا لي 0.32 ميم كويله هذا باش تكون عندكم فكره جو بريفير نستعملو سور هادي سور لا سويل سينون جو في ليتيليزي نستعملو سور لا ايجيس
sur la IGIS نستعملو في la IGIS نوار روج نوار خاصنا غير ندير بتيب نوار روج ومن بعد يولي سيت اب تاع لا مود sur la IGIS قرا لي la valeur 0.3 قرا لي 0.3 هنا تحس لا ديفيرونس تاع الشيبسيت كي نبلاصيه سوغ لا سوال الديماراج ما يكونش كيما هنا ديريكت جو سي با اسكو لو سون يلحق ولا لا un très très bon rendu saveur. Donc خاوتي j'espère que partagez معكم هاد la petite expérience unboxing, cotonnage, le coil, cotonnage, la comparaison et tout. Je sais pas est-ce que عندكم des questions ou là concernant هاد le cyber تاع gas mode. إلا كاين des questions دركا سقسوني فيهم سينو ان شاء الله نزيدو واحد 5 مينوت ان شاء الله ونعاودو نتلاقاو باذن الله غدوه بوغ هذا جماد هاتر ارتيا تاع ادفكات هذا غدوه باذن الله نعاودو نديرو له ان كوطوناج نديرو له الاخر اي اون فا لو كومباري بهذا وتولي عندنا اون اوتر ايدي من يدري. اون ديري كو هذا وين نستبن تاع صح لو ليكيد بارابور واش كنت نفابي من قبل صديق من قبل il était un peu fade par rapport واش راني نستبنو دركا c'est-à-dire Il y a du goût. mais sur le cyber il est plus accentué. المهم خاوتي غدوه باذن الله نعاودو نتلاقاو فيها نوفو لايف وتهلاو لي في روحكم ان شاء الله والله يعاونكم. السلام عليكم غدوه ان شاء الله.